السلام عليكم، مرحبا بكم، معكم ام محمد اسيد. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا في la vidéo اليوم جبت لاختي، جبت لها حاجة حلوة كيما نتيا. جبت لك كاطو خفيف، هذا ساهل ديريه مع قهوة عشية، بالقهوة حليب ولا قهوة كحلة، شباب واقتصادي. نبدو على بركة الله، بسم الله. شنو نستحقوا؟ عندك زوج حبات نتاع بيض يكونوا درجه حرارة تاع الغرفة، كاس نتاع sucre glacé، كاس الا ربع تاع الزيت يكون ناقص زوج صباع. عندك هنايا ربع كيسان، ربع مغارف كبار نتاع المايزينا اللي هي كاس، نص كاس، هنا جاتني نص كاس، ربع مغارف نتاع كاوكاو يكون محمص ومرحي، قرصة نتاع الملح، ومغرف صغيرة نتاع la vanille، وواحدة فرفاره. نبدو. شنديرو؟ طريقه التحضير: ندير زوج، نجيبي الزلافه نتاعك ولا ال bassine اللي تخلطي فيها، ديري زوج حبات نتاع البيض، قلت لك يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، دائما البيض نخدموا به يكون درجه حرارة الغرفة. تجيبي هذاك الرشه نتاع الملح ومغرف صغيرة نتاع la vanille وتخلطيهم مليح بال batteur. هنايا لما عندكش ال batteur تنجمي ديري بال fouet عادي، ماشي مشكلة. شوالا هنايا تخلطي مليح، ليقلك تخلطي مليح. المهم ديري هادو زوج حبات نتاع البيض وديري رشه تاع الملح ومعاها la vanille وتخلطي مليح بال batteur كما راكي تشوفي معايا. تخلطي مليح مليح. كي تشوفي هذاك السكر تخلك، شديري؟ تجيبي هذاك الكاس نتاع الزيت وتقعدي ديري على deux fois. ça y est، تخلطي هذاك البيض مليح مليح، تزيدي مع الرشه تاع الملح، واحد الرشه تاع الملح، وديري مغرف صغيرة نتاع la vanille وكاس نتاع سكر glacé. سكر glacé تخلطيهم مليح مليح مليح. كي تشوفي هذاك السكر glacé دخل مع البيض وهذيك الرشه و la vanille، زيدي الكاس قل ربع نتاع الزيت. هنايا الزيت قلت لك تزيدي تدريجيا، ما تزيديش، ما تكوبيش كاع الزيت، زيدي تدريجيا. علاش؟ باش ما كي نديرو، كي نكورو هنايا الحبة تاع الكاطو ما يخرجليش الزيت في ال four. C'est bon. المهم تخلطي مليح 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 كما راكي تشوفي معايا هنايا. كي تخلطي هذاك الزيت ويدخل لك في الخليط مع كما راكي تشوفي، زيدي ربع مغارف كبار نتاع المايزينا. انا هنايا جاني نص كاس تاع مايزينا وبغيت نوريكم باللي جاتني ربع مغارف سواسو، ربع مغارف معمرين تاع المايزينا. المهم تخلطيهم تاني كاع مع بعض، تدخلي كاع مع كلشي مع بعض، وتزيدي ربع مغارف كبار نتاع كاوكاو يكون محمص ومرحي. Ça y est، تخلطي هذيك المايزينا، تدخليها مليح بال batteur. كي تشوفي تحسيها بلي دخلت مليح، زيدي ربع مغارف كبار نتاع كاوكاو يكون محمص ومرحي. تخلطي كلشي مع بعض. كي تحصلي على خليط يكون مليح، توخري هنايا ال batteur. وش تجيبي؟ تجيبي لي يديك، جيبي كاس الاول تاع فرينه ديريه، وديري كاس الزاوج، وديري هذيك ال sachet تاع الفرفاره تغربليه، والفرينه هنايا déjà انا راني مغربلتها. تغربلي كلشي مع بعض ودير تضيفي لهذاك الخليط، وتجيبي هنايا يدك وتشمري على يدياتك وتخلطي مليح مليح، تتحصلي على عجينه تكون طرية، عجينه تكون طرية. هنايا انا دات لي 3 كيسان ودات لي واحد الرشه في المركز الرابع، واحد شوية هكا قد واحد المغرف هكا نتاع فرينه. شوفي هنايا باش نتفاهموا، انايا ماشي جاتني 3 كيسان تروحي ديري 3 كيسان على الدفعات، لا، نتيا كل وحده وفرينتها، كاين اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش. نتيا ديري خلطي، ديري زوج كيسان تاع فرينه، خلطيهم وقبضي الكاس الثالث وقعدي ديري بشوية. جاتك نيشان تبارك الله، ما جاتكش نيشان زيدي الفرينة. Ça y est، شوفوا انا هنا نعاود نفهمك. شوفي انا هنايا جاتني 3 كيسان والرابع ديت منه واحد شوية. كاين الفرينة اللي تشرب وكاين الفرينة اللي ما تشربش، كل وحده وكيفاه. نتيا ديري زوج كيسان ديريهم على ضربه، والثالث تقعدي ديري فيه بشوية. جاتك العجينة خفيفة، دائما دائما من العجينة ما نتوجوهاش باليد اللي تكون نخدموا بها، نتوجوها بالعجين باليد الاخرى. الا جاتك الفرينة سوا سوا كيما انايا تحبسي، لا جاتك ناقصه زيدي. Ça y est، انا هنايا قلت لكم دات لي 3 كيسان والرابع راكم تشوفوه معايا فيه دات لي واحد هاك واحد الرشه، واحد المغرف صغيرة هكا ماشي بزاف. وهاي انا بعد ما تحصلت على العجينة شابه كيما نتوما وطريه، تجيبي ال plat تاعك. بعد لا ما عندكش لنا ال papier cuisson معليش، ديري ال plat ال moule اللي طيبي فيه في كوشة ورشي عليه الفرينة، ماشي مشروط ال cuisson. المهم ديري كويرات كما راكي تشوفي معايا، كويرات عادي كيما هكا كوريهم. وهنايا عينك هي ميزان، ماشي شرط ميزان ولا عينك هي ميزان. وتجيبي كاش عفسه هكا تكون مدورة. عفسه اللي عندك في الدار تكون مدورة. انا عندي هنايا هذو تاع ال pinceau يات تاع الورد نخدم بيهم، درتهم كيما هكا في الوسط. وانتيا الحاجة اللي تكون عندك مدورة في الدار ديريها. هنا تشعلي la كوشة تكون حامية، ديريها تنقصي لها الغاز، تشعليها ليها من تحت وتنقصي لها وتخليها طيب. كي طيب من تحت شعليها ليها من الفوق. وهنايا بعد ما طاب والكاطو ها هو شباب كيما نتوما شوفوا لي على هذيك المنظره نتاعه. تجيبي les confitures وكاوكاو بعد ما تكوني طحنتيه ورحيتيه، وتجيبي تدهني هذوك الاطراف كما راكي تشوفي بال confiture، وتزيدي تفوتي في الكاوكاو كما يكون بعد ما يكون محمص ومطحون ومرحي مليح كيما هكا، وتفينيه كيما راكي تشوفي معايا كيما هكا. المهم تخدمي كاع الحبات تاعك كيما هكا، وتجيبي ال confiture. انا هنا ال confiture شدرت له هذيك كيما راكم تشوفوا هذيك في الوسط تسمى، انا درت ال confiture ودرت لها صباغه، درت لها la couleur vert، كانت عندي la couleur vert درتها. انت الا ما عندكش هنايا la couleur ال vert ما تبغيش تصدعي راسك، ديري confiture عادي normal ماشي شرط. ديري هذاك ال confiture ها، ولا انا هذا ال confiture درت له شوية تاع ال couleur تاع couleur ال vert، ايوا شكلتها في الوسط ديكور. انتي ما عندكش normal عادي ماشي شرط. المهم حنا نحوسو هنايا على البنه وعلى العجينة تجيك شابه وهشه وخفيفة، هذه هي الفايدة، وهذاك الديكور يبقى اختياري. المهم شكلتها في الوسط كيما هكا بال confiture، وهذا هو التزيين تاعه كيما راكم تشوفوا معايا. وتتحصلوا على واحد الكاطو بنين بنين ما شاء الله، ويجيكم خفيف. المهم ان شاء الله يا ربي ما كنتش ثقيلة عليكم وفهمتوا كاع كاين. وهذا هو، ان شاء الله يا ربي تسيوه ويعجبكم الكاطو. شوفوا الحبة كيفاش راها متحوفه. المهم هذه هي كانت النتيجة تاع نهار اليوم. هذا هو الكاطو اليوم اللي جبته لكم، شباب وخفيف واقتصادي وبنين. ديروه مع قهوة تاع قهوة حليب ولا قهوة كحلة ولا تاع عشية، اقتصادي وبنين. حتى لهنا نقول لكم تهلاو في رواحكم وفي وليداتكم، وان شاء الله يا ربي نكون كنت خفيفة عليكم وتسيو الكاطو نتاعي ان شاء الله. وما تنسوش ديروا لي j'aime و abonner للفيديو وديروا لي تعليق شباب كيما نتوما. تهلاو في رواحكم وفي وليداتكم وتبقوا على خير.